وليتي في هاد الحالة؟ علاش فوتي على الكار؟ علاش وليتي في هاد الحالة؟ ما كنتيش بحال هكا نهار. قولي لي علاش فوتي على الكار؟ علاش وليتي بحال هكا؟ انت قاري وما كنتيش بحال هكا. ياك ما تقراش. هذا يلاه واخد كتعاطي عليه. علاش انت وليتي بحال ما هكا؟ ما كنتيش بحال ما هكا سعيد النهار الاول اللي عرفتك. سعيد ما تبدلتش. واش انا الخاطري؟ علاش مالك؟ واش انا الخاطري؟ واش انا قريت؟ دفعت ال CV تما اش غندير؟ علاش مالك؟ المغرب ما فينا خدمة لا والو. عاود ما تفقدش الامل في الدنيا، باقي عندك امل سعيد. امل انت كتدفع كيقولوا سير سير تنعيط لك. سنة دفع هنا ودفع هنا وراه ما والله ما كيخيب شي واحد. انت شوف كيفاش وليتي. عادي هاك بحالي بحال البشر. لا ما وليتيش بحال هكا سعيد. سعيد ما كنتيش بحال هكا النهار الاول اللي عرفتك. ما كناش انا وياك بحال هكا. كيفاش وليتي؟ مكمل قرايتك انت قاري واخد كلشي كاع داكشي اللي كنتي كتمناه توصل ليه. داكشي اللي كنت كنقلب عليه وصلت ليه، ولكن انا الخدمة ما مكتبش ليا. يلاه اش غندير انا؟ ما تفقدش الامل، احنا غنعطيك شي فلوس عندي في الدار. ما بغاش نطمع فيك انا واخا. واش انا قلت لك انا عارف؟ واش انا عارفك غطمع فيا سعيد؟ واش حنا بيناتنا؟ عارف ما بيناتناش، ولكن انا ما بغيتش ناخذ. علاش كناخذ مع الدريات فلوس انا؟ لا سعيد ما بيناتناش، انت راك عارف. غنجيبهم من الدار وغنعطيهم لك. سير الحمام وسير تشكسا ونمشيو ندفعو ال CV ديالك لشي واحد، والله راه غنشوف الله من عنده راه غيكمل. مهما نيتك حسنه راه عمر الله ما غادي يخيبك. ما غنمشيش انا، صافي يلاه صافي سعيد. سعيد يا ربي لا تخيل. تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. اشوف السي ديالك. لا ما خاصها شي حاجة شي ما قال وراها يبقى. ما تصور. ما تصور. اراني ولا بعد الصور. وقال معلومات ما خاص ال CV ديالك. صافي مزيان. المهم وليدي انت عندك شي ديبلوم، عندك شي؟ لا راه كاين كلشي سير، كان عندي bac plus deux. ما شاء الله الحمد لله مزيان. عندك bac plus deux. المهم وليد قيد النور ديالك. عيون. ولينا ان شاء الله حنا كتعرف هاد المقاوله يلاه بدينا فيها هاد الشهر، حيت بزاف ديال الشباب جاو وخدموا معنا، وان شاء الله واحد ال poste كنتمناو يكمل في الخدمة ديالو في la machine وتخدم معنا. السمية ديالك ولدي راه سعيد. السلام عليكم. تفو انا تلوم قلبي اللي هواك وغاك بالجنون. علاش علاش ندوم؟ علاش تلوم؟ هو ال CV كاين شنو خاص؟ فيه الباك، فيه الدبلوم، في اي حاجة، وعلاش ما قبلوني؟ سيرت العيط نفس الحال. هلا رجوع واخا تتأسف قلبي غيموت. يا رب خرج من هذا اليوم. شنو درت انا؟ قريت درت كلشي ديبلوم، شنو خاصني؟ ديبلوم ماشي هو موجود. كيف تعرف سيرت العيط؟ حرام عليك ديرك خلاني ننسى الماضي ونبدا. او فيها والدي اللي لعبوا عليا شي حاجة ما رجع فيك والو. مشات من بالي واليوم غادي نروح لبعيد. حرام عليك عدمك خلاني. الو عليكم السلام. انا وليت عندي واش قبلتوني؟ صافي صافي ناقصين صافي. لا ما نتعطل غنجيب روحي الشركة اللي بيدي غنجيب. صافي شكرا شكرا. وبالناس عمرو كيف ان شاء الله مع السيارة باش نخدم غيكون على خير. همومي مازالت مش عارف ايه اللي حصل. المهم انا ندير معاه غير صغير وباش تدير معايا واحد البلان ندير واحد المفاجأة وباش تعاوني. همومي مازالت تدوم وظنوني. ما باش عطل عليه، ما عرفتش كيش عطل، ما عرفتش شحال الساعة، ما عرفتش فين هو، ما عرفتش كيش عطل. سعيد اش كدير مع صاحبتي؟ شكون انت بدالي؟ علاش كتعرفني؟ لا مابقاش كنعرف. ياك؟ مابقاش كنعرف. انت اش كديري؟ رجع رجع الله كنعرفك اصلا. صافي بقيتي كتعرفيني؟ بقيتي كتعرفيني بجوج؟ لا ما عرفتش. انت كامل اللي دوزت هادو ما عرفتيش. لا ما عرفتش. انت اللي صاحبتي كنت مدايرك. كنعرفكش انايا، اول مرة غنشوفك. كنت مدايرك اكثر من اختي. تدمع وتعيا تبكي حسي بالنار غير خليني وحياتي تركي دوقي المرار. حرام عليك صعب السرعة الدفينات انا كتبغي. بيناتنا خويا الله صافي. بدون معك ريحه ريحه واش انا عارف انك كنبغيك وغنمشي عند صاحبتي. لا وانت اش قالتي لي قدام؟ ولكن هادشي كامل غير مفاجاة، بغيت نشوفها نشوف واش كتبغيني. كبير هذا ساعة. رانا تشاركت مع صاحبتي باش ندير لك مفاجاة. مش عارف ايه اللي حصل. المهم انا ندير معاك غير واش دير معايا واحد البلان ندير واحد المفاجاة وباش تعاوني معايا. يا عارفه كلشي. مفاجأة بالليل بغيت نعرف واش كتبغيني ولا ما كتبغينيش. انت عارف كلشي واش كدير. راك عارف صابره معايا ولكن انا باش حكيت مزيان. شنو هو؟ الحاج قبل الزوجة ديالي. كنت عارفه راه دابا حيت ما ولكن ما كنتش عارفه كتبغي. هادي شي حاجة بسيطة. هذا ساهل. واحد نهار وانا يا في طريقي غادي وسمعت صوت وحدة كتنادي علي، وانا داير ونشوف شكون هادي. تهز قلبي زعما تكون هي. واحد نهار وانا يا في طريقي غادي، وسمعت صوت وحدة كتنادي علي، وانا داير ونشوف شكون هادي. تهز قلبي زعما تكون هي، وما قدراتش تنسى جاها.